لم أعد أميز بين الوجوه، فمعي الكل متشابهون وعلى نفس الطريق يسيرون. ألامس آلام أصحابي وأمتزج بأنفاسهم الملتهبة، أسمع بوضوح صوت ضربات قلوبهم، أهتف معهم، أرقص معهم، وأشعر أني جزء منهم. لوني أسود غالبا وأحيانا متعدد الألوان. لست حزينا ولا متشائما، ولكن في قلبي يسكن بركان. هتفت مع الملايين من السوريين في كل مكان، للحرية ولكرامة الإنسان. كما أنني أمنح صاحبي بعض الأمان، أنا رفيق للكبار والصغار وللرجال والنساء. مهمتي حماية صاحبي من شرور الظالمين، فلا أحد يعرف من هو صاحبي، ولكن صاحبي يعرف من أكون.